الحمد لله الذي أمر بالإحسان إلى الوالدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله. قال الله تعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقال النبي عليه السلام: ثلاثة لا يدخلون الجنة: العاق لوالديه، والمدمن على الخمر، والمنان بما أعطى، أو كما قال عليه السلام. صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد، فيا أصحاب الفضيلة والسعادة، إخواني الطلبة، وأيها الحفل الميمون، أحييكم بتحية الإسلام الخالد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حديثي إلى حضراتكم اليوم في هذا اللقاء الطيب حول موضوع مهم، وهو بر الوالدين. إخواني في الله، لا ينكر أحد فضل الوالدين على أولادهما، فالوالدان بعد الله عز وجل سبب عن أسباب الولد في هذه الدنيا، ولهما عليه حق عظيم. ولذلك قرن الله سبحانه وتعالى حقهما بحقه، وجعل شكرهما شكرا، وقال: أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وفي الطبراني: إن رجلا جاء إلى النبي عليه السلام يستشيره في الجهاد، فقال: ألك الوالدان؟ قال: نعم. قال: ألزمهما فإن الجنة تحت أقدامهما. فمن بر بوالديه بر به أولاده، ومن عق والديه عقه أولاده. أيها الإخوة، إن بر الوالدين فريضة لازمة وحق واجب على كل مسلم ومسلمة، وإن بر الوالدين سبب لسعة الرزق وطول العمر وحسن الخاتمة. فعن علي رضي الله تعالى عنه أن النبي عليه السلام قال: من سره أن يمد له في عمره ويوسع له في رزقه ويدفع عنه ميتة السوء فليتق الله وليصل رحمه، أو كما قال عليه السلام. وفي الختام، أسأل الله أن يجعلنا من البارين والواصلين للرحم. وصلى الله على النبي الكريم. آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.